سميتي سكينة بالورد، هو عندي توأم وحيت الرحم ديالي وتخلى عليا راجلي من مشيت للسبيطار وهو مخلي عليا حيت الرحم. ملي دخلت نولد ما عارفاش انا بلي غنحيد الرحم، كانوا عندي توأم ما عارفاش بلي هما ولاد، عارفه عندي توأم كنت كندوز عارفه عندي توأم. ملي دخلت نولد جاوا العائله ديالي، جات ماما جاوا راجلي كلشي جا حضر معايا. دخلت لقاعة الوليدة فتحت بنجة غير النص، جبدوا الوليدات فايقه معاهم في العمليه. واحد شويه الاطباء بداو كيغوتوا كيقول لي غنحيدوا لك الرحم، انا كنقول لهم ما تحيدوش لي كنغوت بنجوني كامله. دخلت الطبيب الكبير ديال ميريزكون استاذ كيقولوا لي همايا حيد لي الرحم، صافي داوني الانعاش. مني فقت انا من البنج قلت لهم واش حيدتوا لي الرحم، قال لي اه حيدنا لك. صافي ساق راجلي خبار بقاش كيتعامل معايا مزيان كيضرب، قال لك حيتاش الخواض لصقوا على الرحم وربوا العروق. انا جاتني ايموراجيكا من نهار حملت وانا عندي نزيف. ايوا ملي ساق راجلي خبار ما بقاش كيتعامل معايا مزيان، ما بقاش كيبات في الدار ولا كيضربني كيعيرني كيقلع عليا ولادي وكيجري عليا كيقول لي ما بقيتيش مرا، انا باغي نتزوج، انا بغيت مرا اخرى. ودابا انا راضي بامر الله، ملي تحيد لي الرحم انا بارك عياد الوليدات نتهلا فيهم ما تقبلنيش، ديما كيعيرني ديما كيقول لي انت ما بقيتيش مرا. هكا بهذا الاسلوب كيجرحني بها كيقول لي ما بقيتيش مرا. دابا تلاحيت انا بحال باركه في الشارع، با كيهددني كيقول لي يا بنتي الا ما هضرتيش على حقك انا راه ما غتبركيش عندي، ما عنديش اختي فين نبرك. عيت بالمشاكل وليداتي صغار الله لي عالم بيا. لا ما كنداوي صافي قطع الدواء والفتح اللي باقا كدارني شويه. المهم انا ما كنسوج دابا في راسي، كنسولها في وليداتي. حليب ما عندهمش، ليكوت ما عندهمش، التوان حوايج ما كنلقاش ما نلبسهم، عندهم مسكات وحده ورضاعه وحده. وكدرت لهم نيدو وشريت لهم باكيه ديال نيدو من الحانوت ما مغلوبه اختي، التوان بزاف عليا وانا ما خدامه ما والو. انا باقا صغيره لا عندي 22 عام، وليت في جوج الوليدات وليت الرحم ضايع عليا والراجل غير لاحني. صافي ربي العالم بيا اختي، عييت بالمشاكل والصداع. كنطالب من اخوتي محسنين يعاونوني على اعلى وليداتي، انا مابقاش كيهمني راسي. كنشوف دابا في دوك جوج الوليدات ما الله غالب، كل قيت باش ناتيهم غناتيهم، اختي مغلوبه خاصهم كلشي الحوايج ليكوج الدواء بزاف الحوايج اختي. انا ضعت، انا الراجل دابا كيضربني وكان كيكرفسني وصابره معاه على خاطر جابتني موته لدارنا قالت لي بركي في داركم حتى نحلوا المشكل. مني عيطت لي قالت لي ولدي راه مابقاش بغاك، ولدي راه غنجوجو بحال هكا بهذا الاسلوب. كيعايروني كيقول لي انت ما بقيتيش مرا، انت مني ما بقاتش عندك الوالده ما بقيتيش مرا. ونط انا درت به دعوه ديال النفقه، قال لي غندخل عليك الحبس و10 ريال ديال 10 ريال ديال الصير ما غتاخذيش من عندي. حتى ولادو ما كيسولش مدار 4 شهور وانا في دارنا ما كيسول لا في ولادو. كنصوني لي انا كنمشي نبدل نمره كنبغي نقول ليها اخويا جيب لي عليك واش الحليب، مني ما بقيتش باغيني انا عاوننا في ليك واش الحليب. كيقول لي سيري موتي تيو دوك الاولاد انا غنمشي نتزوج. انا اختي ضيعهم ما درت لا بيدي برجلي، دخلت نولد وليداتي صدقت محيده الرحم تلاحيت الله لي عالم بيه. شي حاولت مشيت شي 5 الجمعيات كنمشي للمدينه ما خليت فين مشيت. كيقول لي حنا كنساعدوا الامهات العازبات، كنقول لي ما انا راه كنتسمى ام عازبه، انا مني لاحني حيت الرحم. كيقول لي ما بقيتيش مرا وانا دابا واحله في جوج الاولاد بغيتهم يعاونوني. كنقول لهم الله يرحم ليكم الوالد عطوني غير الحليب وليكوش. كيقول لي لا ما غنستقبلوكش انت ماشي ام عازبه. صافي كنرجع بحالاتي كنتمشي هازه ولادي ونبكي في الشارع، انا ولادي خاصهم الحليب ليكوش شحال من حاجه. انا ما راضيش الناس يلوحوا عليا، كنت بداري وبولادي وشاده راجلي تخلى عليا. صافي ما بقيتش اختي، كنت دابا مكرهتش نموت ولكن كنخليو هذوك الاولاد. انا ما بقاتش باينه ليا الحياه قدامي، هذوك الاولاد هما اللي غالبيني. صافي اختي هادشي اللي كاين.